الله جابك اليوم، وين تطير مني؟ حبيبي وياي؟ يا حبيبي بعد وين ما نحكي شوية حال خير وياك؟ تفضل حبيبي، ايش رايك؟ امر خدمة. استاذ خادم ربك، بس الجامعة كملناها والحديقه، شوف الجامعة شوف الحديقة. حلو، جامعه تمام. الحديقة حلوة. زين حبيبي، هسه بالضبط ايش رايك من عندي؟ استاذ رحمه ربك، شنو ايش رايك؟ غير شوف هاي الجامعة كلها كملناها عدلناها. شوف من هناك جامعه. حبيبي بس لا، هاي الحركة شنو معناها؟ استاذ نروح تفتهم، ايش رايك؟ غير راتب عند عمالي. حبيبي سنة وفلوسك وصل الباب البيت، هذا هو متفقين؟ استاذ شنو رحمه ربك، شنو ماخذ؟ سنة ماخذ منك جارجر ومو جارجر. حبيبي شو اقول لك؟ يعجبك ما يعجبك تاني سنة، اذا ما يعجبك طق راسك بالحائط، سمعت لو لا؟ ترى ما احطك والله. استاذ شنو طق راسك بالحائط؟ شو انت رافع خشمك لا جاكيت لك لو مو مدير. اعطينا رواتب العمال وهذا هو. شنو؟ على هذا حكيك حتى راتب ما اعطيك. يلا امشي الله وياك. شنو ماكو رواتب اليوم ولا قلت لك تعال يا هو. شنو لك؟ تعال والله تعال. والله لا مو مدير اليوم، تعرف شو اسوي كذا؟ ما صح العمال وجهي.